Hi babies، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا تمام. امبارح المكياج اللي عجبني وقلت لكم اني رايحة نشريه، اني جيت نشريهم، ها هما جيت نشريهم. شتو انا التطبيق دغري ما عنديش كاع الخرجه منهم. دوكا راني نحوس على ال foundation، هذاك ال foundation. البرتقالة هالبرتقالة لك شو خطرة عبالة تعمل هيك، هالبرتقالة هالبرتقالة ولا على بالة، ليش كل يوم look جديد. هلا هلا. يا بابا اسناني واوا، وديني عند الطبيب، ما عاد بدي شوكولاتة بس بدي اشرب الحليب. يا بابا اسناني واوا، وديني عند الطبيب ليركب لي سيراميك. هلا افرجيكم، انا عم فكر اعمل اسنان، تمام، بس خايفة ما يطلعوا حلوين، فبدي تقريبا اجرب هلا. والله لا. Babies، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا تمام. اليوم بدي اعمل look جديد. استنوا، عم يفحص السيراميك اللي عملته. بدي اعمل look جديد، يعني تجيبوا شو اسمه اللون الاشقر. ما فينا نصبغ الشعرات لانه الصبح صبح. خيو هلا رح اعملكم look احسن من look البرتقالة. هذا ال look اسمه look الموزي. بسم الله. يا يا شو هاد؟ يلا جاهزين؟ باردة كتير والله.